السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وشكم خواتاتي، نتمنى ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة ان شاء الله يا رب. مرحبا بكم معايا في عالم البساطة مع ام ساجدة. الفيديو تاع اليوم ان شاء الله راح يكون فيديو تحفيزي، وراح نوري لكم فيه كيفاه نعقب نهاري مع الوضع اللي رانا عايشين فيه، فيروس كورونا. ربي يعافينا منه وربي يسترنا ان شاء الله يا رب ويدفع علينا البلاء. كيما قاعدين تشوفوا انا جبت قرعه بخاخه، اي بخاخه عندك اغسليها مليح عقميها مليح وحطيت فيها الماء والجافيل. كيما تعرفوا الجافيل شويه قوي، معناها هذاك الجافيل خففته بشويه تاع ماء وبخخت الاسطح كل تاعي، بخختها وقاعده نمسح فيها بهذه الطرشونه. وهذه الطرشونه معناها نمسح بيها ونغسل ونزيد نمسح بيها، يعني بالجافيل. كيما تعرفوا الجافيل ينحي الميكروبات الكل. كما قاعدين تشوفوا بديت لهنايا بالبوتاجي وين نخدم. اكيد بعد ما غسلت الماعن تاعي، حتى من الماعن حطيت فيه قطره تاع جافيل، مع اني قبل ما نحطش في الماعن قطره تاع جافيل. مي دركا لازم الجافيل في كلش، لا غالب واش راح نديرو. كما قاعدين تشوفوا مسحت كلش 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 هذه تاع لي زيبيس كلش، حتى يعني كما تعرفوا هذا الفيروس يتمركز خاصه على الاسطح معناها. زدت رحت للطابله هنايا، هذه صبيحه يعني بعد ما غسلت الماعن ونظفت كل شيء، رحت لجميع الاسطح بخختها بهذيك البخاخه ومسحت جميع الاسطح. كما قاعده تشوفي هاني هنايا في الطابله مسحت الكراسه كلش. كيما قلت لكم عديت على هذيك الاسطح كامله. هناني في البلاكار درتو بالجافيل ومسحتو هكا كيما قاعدين تشوفوا. على بالي هذا روتين كل مرأة جزائرية، احنا وش نحفزوا بعضانا وتانا نولهوا لبعضانا بالك الحوايج ما احناش متولهين لهم. كيما تعرفوا هذا الفيروس راهو عنده سرعة في الانتشار، يعني ممكن ما نتوقعوهاش كيفاه. بمجرد انك تلمسي يعني عافانا يا ربي، مجرد انك تلمسي سطح ملوث بهذا الفيروس ينتقل لك بسهولة. لذلك يجب جميع الأسطح أننا نطهروهم ونعقموهم بالجافيل ولا بأي معقم تحبيه انتيا. هنا بعد ما سيقت الكوزينة دركا راهي نشف فيها بالماء والجافيل كما كالعادة كما قلت لكم. ولهنايا الخرجة تاع برا، هنايا معناها بديت الميناج بالطابق السفلي وين الكوزينة. هنا الخرجة تاع برا زرزقتها مليح مليح وسيقتها، ومن بعد نشفتها بالنشافة حاشاكم والماء والجافيل. ونشاف حاشاكم دائما نغسلوه مليح مليح ونبدلوا الماء تاعنا، معناها موش هذاك الماء اللي نمسحوا به الكوزينه نمسحوا به كل مره نبدلوا الماء تاعنا. كما قلت لكم هذا روتين كل مرأة جزائريه فقط للتحفيز. كما تعرفوا خواتاتي حنا اللي لازم نوقفوا على الدار. كما نقول لهم انايا انا هو وزيره الصحه لهنا في داري، لازم كل وحده تكون وزيره صحه في دارها، هي اللي توقف على دارها. خاصه اللي عندهم الدخله والخرجه بزاف. كما تشوفونا هاني نظفت ونقيت كلش. انا ما عنديش الدخله والخرجه ياسر، معناها على ما الزوج يروح صباح يخدم يجي العشي. هنايا شوفوا حتى الحديد تاع الدروج وين نطلعوا نهبطوا تاعنا لازم يتعقم. انا هنا قاعده نعقم بهذه الطرشونه نظيفه. كما تعرفوا الجافيل ينحي كلش، وتقدروا تانا تمسحوا بلانجات. انا هاد الطرشونه درك كي كملت بها غسلتها مليح ونشفتها بها كل مره كي نحب نسحقها نلقاها واجده. هنايا درت الحديد تاع الدروج كامل وجيت انا لهنايا الطابله هذه تاع التلفزيون. المهم كما قلت لكم جميع الاسطح هنا طلعت لفوق، معناها كملت من التحت وطلعت لفوق. هذا يعني لازم يكون روتين يومي لازم، الله غالب حتى نتفوت عن بالي بلي نغلبوا الخدمه بزاف علينا، بس حتى نتفوت علينا هذه المرحله برك والعبد يمنع والحمد لله. حتشي الخدمه ما تضرش وما تقتلش. كما قلت لكم جميع الاسطح سيرتو هنايا وين نحلوا الباب وين الباس نحلوا الباب ونقفلوا الباب نمسحوهم. وش هي لهنايا اختي هنا كيما يجي زوجك ولا اخوك ولا باباك خاصه اللي عندهم الداخل والخارج بزاف، لازم نوصيكم بالك حوايج ما احناش متولهين ليهم. كما قلت لكم نولهوا بعضانا ليهم. ينحيوا الصباط برا في فم الباب كما نقولوا، ويدخلوا بترباقه نظيفه تاع الدار ويعديوا طول للدوش، معناها يغسلوا يديهم بالجافيل والصابون في الدوش.
بالنسبة للرجالة اللي يخدموا برا وتكون عندهم احتكاكات شوية مع الناس، كما قلت لكم لازم كيما يدخلوا من باب تاع برا للدوش، ينحيوا قشهم كامل ويدوشوا ولا يغسلوا طرافهم مليح بالصابون وشوية جافيل. كما تعرفوا مش كيما يدخلوا من برا يروحوا يدخلوا الكوزينة حل قيس هاد البريزة قيس هذاك الباس، معناها بعد الشر لكان هازين كشما حاجة ينبول الدنيا. كيما ديما نقول من برا دائما للدوش. وبعد ما يجيو كيما قلت لكم بعد ما نحيو حاشاكم صبابتهم برا، كيما هنا زوجي جا نحى صباطو برا راح للدوش. انا خدمتي وش هي، رحت لهذاك صباطو وديتو حاشاكم غسلتلو من التحت مليح بالماء والجافيل ومسحته كامل بالماء والجافيل وحطيته، معناها نضمن ما في حتى حاجه. وحتى هادوك المفاتح تاعو اللي معاه جابهم نحيتهم له من يدو بعد ما غسل يديه وكلش، وغسلتهم حتى هما بالماء والجافيل. وجيت درت لهنايا عندي هنايا وحده تاع لانجات، ولهنايا عندي الكول كحول جراحي. هاد الكول راهو مطهر ومعقم منظف كما قاعدين تقراو لهنا. مطهر للبشرة وتنظيف العتاد، معناها مطهر يعتبر مطهر هاد الكحول الجراحي. واش درت صبيته لهنايا في لانجات معناها يخضروا هادوك الكعبات تاع لانجات كله نحطها بجيه. كي نحب هكا نمسح يدي ولا حاجه نجبدها تكون ديجا هذيك لانجات معقمه. وهنايا جيت باه ندير عشايا، هنا حبيت ندير لكم روتيني نهار كامل كيفاش نعقم داري، كيفاش نقوم بروتين راح يكون يومي مع الوضع اللي رانا عايشين فيه، ومعناها وفي نفس الوقت نعيشوا حياتنا عادي. يعني ما نضلوش مسوسين بهذا المرض ونهضروا غير عليه، معناها ولادنا ورجالتنا يكرهوا حياتهم، لا يعني نعيشوا حياتنا عادي نوكلوهم، معناها العبد يدير اللي عليه والباقي على ربي. هنا واش راح ندير، راح ندير بطاطا كوشه معاها حوته. واش درت لها ديك البطاطا، درت فيها الملح الزيت الثوم لي زيبيس، حطيت فلفل اسود فلفل احمر راس الحانوت ثوم مرحي وزنجبيل والمطارد، وحطينا بصله كبيره حطيتها شرائح، فلفل حلو كيما شفتوه، وحطيت مغرف كبيره طماطم مصبره. هنا طماطم مصبره ما تكتريش لا تجيك حامضه، معناها ما نحبهاش حامضه ما تجيش مليحه كي تعود حامضه، معناها غير مغرف كبيره تاع طماطم مصبره. ونخلطوا كلش مع بعض كما قاعده تشوفي. كما تعرفوني انا سواء لي غراتان والله يعني الحوايج هذه نحب نخلطهم مليح مليح، مش نحطها في البلا ونخلط يعني ما نحسهمش يتجانسوا، معناها نحطيهم هكا في حاجه كيروانه ولا شي اللي تخدمي به وحركيهم مليح مليح يدخلوا هذيك التوابل والطماطم هذيك يدخل كلش في بعضها باه في الرغيف الصينيه احسن. انا بعد ما حطيت هاد المكونات كيما شفتوا واش نديرو، نجيبوا المعدنوس نقصوا المعدنوس ونفرغوه في هذاك الخليط تاعنا، نزيدو نخلطوه شوي ونفرغوه في الصينيه تاعنا كما قاعدين تشوفوا. يعني نعيشوا حياتنا عادي البنات، الوضع صح خطر وكلش. وش هي حنايا نقوموا يعني الوقايه تاعنا. انتي كاميرا لازم انتي تلعبي دور كبير دور كبير في دارك، لازم انتي اللي توقفي على النظافه. نهضر خاصه اللي عندهم خواتاتهم يدخلوا يخرجوا بزاف، معناها لازم توقفوا لهم كما يقولوا بالمرصاد ما فيهاش. كما تعرفوا الرجاله شويه يستهزاو، لازم احنا نوقفوا، لازم احنا نعقموا، لازم نخدموا طول ما نحبسوش الله غالب ان شاء الله ما احنا وتفوت ماشي طول. لازم كما قلتوا لي فحله تولي فحله الفحلات، مش غير مع الوضع اللي رانا عايشين فيه، غير ربي يسترنا ويحمينا برك. كما تشوفوا هنا البطاطا تاعنا هذيك حطيتها في الصينيه تاعي كما قاعدين تشوفوا، يعني طبق يجي هايل هايل. وهاد البطاطا تقدروا ديروها حتى وحدها، لا دجاج لا حوت لا لحم، تجي روعه روعه في الكوشه. وش هي برك يتمرقوها ما تكتروش فيها الماء، على خاطر كما تعرفوا الخضره وحدها ديجا تطلق الماء. نسويو كما تشوفوا البطاطا تاعنا مليح في هذاك البلا، من بعد نحطوا لها شويه ماء، واحد الكاس كاس ونص تاع ماء حسب الكميه تاعك تاع البطاطا. المهم ما تكترش فيها البطاطا كما قلت لكم ديجا درك الخضره وهذيك الحوته اللي راح نحطها يعني يطلقوا الماء تاعهم، معناها ما كترش الماء غير شويه جوست باه ما تلصقلكش هذيك البطاطا برك.
من بعد واش درت؟ جبت الحوته هذه. الحوته ديجا كنت متفتفتها قبل ما صورتهاش، ان شاء الله المره الجايه كي نشري حوته نقول لكم كيفاه. انا هنا واش درت؟ بعد ما غسلتها مليح ودرت لها الخل والقرص، حكيتها بالخل والقرص مليح مليح. واش درت لها؟ جبت الهريسه، جبت الكمون، خاصه نكثروا الكمون والثوم ولي زيبيسي ذكرتهم قبل لي هما فلفل اسود، فلفل احمر، راس الحانوت، الزنجبيل، ثوم مرحي. معناها واش عندك توابل ديرين مطارد والقارص، معناها نركز لكم على المطارد والقارص. وشيل هنا كطري الثوم والكمون هما اللي يكونوا بكثره. كما تعرفوا الحوت يحب بزاف الكمون ويجي مبنين بزاف بالكمون والمطارد والقارص. معناها نديروا الدرسه وندخلوها مليح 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 في الحوته تاعنا هذيك، ونديروا يعني فتوحات في الحوته، ندخلوا فيهم باهي معناها تجي بنينه، ما تجيناش ناشفه وشايحه كما قاعدين تشوفوا. ندخلوها مليح مليح في الحوته ونخليوها تبات على الاقل ليله، على الاقل ليله باه تجيك الحوته تاعك بنينه. يعني باه ديريها تم وطيبيها تم بعد ما تجيش شكا يعني في البنه مليحه. كي تبات معناها تشرب هذيك الدرسه مليح مليح وتجيك بنينه. ومن فوق نحطوا الشرائح تاع هذيك الطماطم بعد ما نكونوا ملحناها باه تجيك بنينه ما تجيش مسوسه. ونحطوا هاد البلا تاعنا الباهي البنين شهيتكم في الجنه البنات. نغطيوه من الفوق بورقه طهي ومن فوق خلاه بابي الومنيوم، معناها نغموه مليح مليح باه طيب لنا ليه هذيك البطاطا. درت له من هنا ورقه طهي ومن فوق الومنيوم، بابي الومنيوم كما تعرفوه موش صحي باه نحطوه طول على الماكله. انا نحط ورقه طهي وهو نحطوه من الفوق، نغموه مليح مليح ونحطوه في الكوشه. حطيت البطاطا كما قلت لكم في الفور، وهنا راني ندير في السلطه كما قلت لكم. حبيت نعقب معاكم روتين تاع نهار كامل ونحكيو شويه ونتوانسوا شويه، نحيو على بالنا شويه. كاينين نساء مساكن خايفين بزاف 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 لدرجه الخوف هذاك كما نقولوا الوسواس القهري هذاك من هذا المرض. عندك حق تخافي وكلش، بصح لازم نعيشوا حياتنا، لازم ما نضلوش نهضروا عليها ونكدوا على اولادنا مساكن صغار وعلى رجالاتنا ولا خواتاتنا ولا بويانا. لازم الانسان يعيش حياته عادي، يعني احنا نديروا اللي علينا، نعقموا نطهروا نوقفوا على ديارنا كلش، وكي يجيبها ربي يا مرحبا بها، معناها نديروا علينا وكي يجيبها ربي معناها ربي مكتبها. مش ما نديروش معناها الوقايه تاعنا ومن بعد تولينا ندامه ونقولوا وعلاه لا، معناها نديروا كل الاجراءات الوقائيه تاعنا ونعقموا ديارنا ونوقفوا يعني وقفه صحيحه، وكي يجيبها ربي هذيك مرحبا. انا يا هاني ندير في الخسيس كما قلت لكم، وقلت نحكي ونتواصلوا مع خواتاتي. وكاينين ثاني نساء مساكن يشكيو وهم قايمين بالواجب في الدار وينظفوا ويعقموا، تقول الكوراج اللي كيجي للدار ما على بالوش بالدنيا والرايحه، يدخل لي بالصباط ما يغسلش يديه، يروح للبريزات، يروح يحل فرجيدار، يروح هكا يروح هكا ويقولها وما كان حد شي وما كان حد شي. يشوف للناس برا هذيك اللي ما حتى هي ما على بالها بوالو، معناها ما كان واحد لا يوعي واحد وواحد لا يوله واحد. هنا واش نقولوا ربي يهديه من شاء الله وجيه غير بالعقل وفهمي غير بالعقل. كما قاعدين نشوفوا دوك الاصابات راهي ارتفعت، ربي يسترنا وربي يحمينا. وش راح نديروا؟ جيبيها وراه خليه يعارك ولا واش حب يدير جيبيها وراه، هذه لمصلحتك ومصلحه ولادك. معناها كسري له راسه نورمال، لازم يغسل يديه ولازم ينحي الصباط في الدخله، ولازم حتى هو يتولاه كيما انت راكي متولها. وكما قاعدين نشوفوا خواتاتي اني قاعده نخبز، معناها اخبزي ما تشريش الخبز من برا، مانيش راني قاعده نفزد على المخابز ولا حاجه، لكن مع الوضع الحالي لازم نخبزو، معناها ما نشيوش الخبز تفادي لانتقال الفيروس ولا حاجه. المهم العبد كما قلت لكم يدير الاحتياطات تاعو. وهاي الصينيه تاع البطاطا واجده الله يبارك، شهيدكم في الجنه حباباتي، جات تهبل ما شاء الله، روعه روعه. كما تعرفوا دائما الحوت يا نقليوه يا نشويوه، الواحد شويه يبدل ويجي يعني طبق كامل. او لهنايا عشايه كما قاعدين تشوفوا، يعني عشاء عادي. هاهي السلطه، هنا هاو الزيتون، يحبوا هنايا ياكلوا الزيتون بزاف. هنايا البطاطا تاع بنتي ما تحبش المعدنوس، هاي هي الكسره الخساس والجازوز، مع اني ما حبيتوش يجيب الجازوز، موش مليح الجازوز، نحب الجو الحوامض. ها هو الشاي، نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم وشهيتكم في الجنه. ولهنا في الاخير حبيت نفيدكم بحاجه ايضا. هنا يا بنتي مريضه زدرانه تكح، معناها زدرها كما يقولوا في حاله.
واش درت لهنا؟ يعني هذه الطريقة صراحة ربيت بيها بنتي، روعة روعة روعة. تبعوها ينسى حتى لولادكم صغار خلاه ورضع معناها تا شهرين وثلاثة والشهر ديروها. واش نديرو لهنا؟ جيبوا شوية تاع زيت زيتون، وجيبوا زوز فصوص توم ولا ثلاثة، هي على حسب كمية تاع الزيت. واحكموا هادوك التوم قشروهم وقصوهم على نص ولا حطوهم كعب. هنا من الافضل انكم تقصوهم باه يطلق هذاك التوم الحرارة تاعو، وحطوه فوق النار غير يدفى الزيت. مدوا الصغير تاعكم هذاك يشرب الزيت، واحكموا الزيت هذاك بيديكم بعد ما تكونوا دفيتوا يديكم، معناها ما تكونش يدكم بارده، سخنوها على الفرن ويديكم ودفيوها، وجيبوا هذاك الزيت ودهنوا لهم صدورهم، معناها في الليل كي يعودوا راح يرقدوا ادهنوا لهم صدورهم وغموا عليهم وخليهم يرقدوا وبالشفاء ان شاء الله. المهم خواتاتي، نتمنى الفيديو تاع اليوم ان شاء الله يكون عجبكم واستفدتوا منه. ما تنساوش تدعموني بالليجام ولي كومونتير، وتضغطوا على زر الاشتراك وتفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد، والى اللقاء.